شيل الحمراء شيل كاريوسي. مارسيلو وقفها يمشي مارسيلو يوزع كورة عودة له جول بسم الله الرحمن الرحيم. حضرات السيدات والسادة المشاهدين، اينما كنتم واينما تواجدتم في بركان في اسفل الغالية او خارج ارض الوطن، ارحب بكم في هذا البث التلفزيوني المباشر من هنا من بلاد النهضة الرياضية البركانية. ضيفه اولمبيك اسفي، بينما ياسين اولمبيك اسفي. ينطلق الشوط الاول مشاهدينا الكرام وتنطلق المقابلة. زكريا عبوب في تجربة جديدة بالنسبة على يمين الشاشة له لمساندة بقية عناصر الخط الهجومي. هنا تنفذ الركني. البناقات كان على وشك التسجيل كريم، ناديها الأسبقية والتقدم هنا في الملعب البلدي بمدينة بركان. عبد الكريم بعدي، يوسف الفحلي، أتاحت نادي نهضة بركان من أسامة المليوي، تمنح الأسبقية والتقدم للنهضة الرياضية البركانية في الدقيقة الحالية. المليوي في إسكان الكرة الشباك في التفوق على دفاع نادي أولمبيك. الحكم سمير القزاز يتوجه لشاشة الفار. كان قد وجه البطاقة الصفراء للاعب إبراهيم البحراوي. عقوبة الانضباطية، هل هناك خطأ؟ هدف يريد أن يتأكد مما حدث. الصورة أمامكم، نهائي لسمير القزاز. إذن نتابع اللقطة. سيعلن الآن عن الحكم يعلن عن خطأ. تمرير من لامين، البحث عن يوسف دايو. عبد الكريم بعدي، وفي هذه الأثناء الحكم يعلن عدل 0-0 بين نهضة بركان والأولمبيك. أتى الشوط الأول، ينطلق الشوط الثاني في هذه اللحظات. على يمين الشاشة نهضة بركان أولمبيك اسفي. يوسف دايو، ياسين البحيري عن أسامة المليوي. هنا فرصة، إمكانية المرور، التحضير. أسامة، الكرة اصطدمت خرجت ركنية. يتحسر أسامة المليوي على ضياع الفرصة، كان قادرا على التسجيل. محمد المرابط، تنفيذ الركنية، لامين يسكن الكرة الشباك. ضربة رأسية تمنح نادي نهضة بركان الأسبقية والتقدم في الدقيقة 56 على الأسبقية هنا في الملعب البلدي بمدينة بركان. هدف أول، فرحة العشاق، فرحة الجماهير البركانية بهذا الهدف الجميل الذي سجله. لعب أيضا بقميص نادي رجاء بن ملال وليد كبير علوي. في الفحلي، عبد الكريم بعدي، التمرير من عبد الكريم. أسامة المليوي، تسديد الهدف الثاني لنادي نهضة بركان بطريقة رائعة. مسكين الكرة الشباك أسامة المليوي. النهضة الرياضية البركانية الهدف الثاني. الأمور تعقدت أكثر بالنسبة في مقابلة اليوم. هنا فرصة، محاولة التسديد، الهدف الثاني. الحكم رفع الراية. زكي سمير قزاز، كامارا، ياسين، التمرير، فرصة التسديد، الهدف الثالث. بركان أسامة المليوي يسدد لنادي نهضة بركان. تصبح النتيجة 3 بطريقة رائعة. يسدد أسامة المليوي، يسجل الهدف الثاني له في هذا اللقاء. وفي هذه الأثناء حضرات السيدات والسادة المشاهدين، الحكم